السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هصور لكم فيديو جديد. فندق الماسة بدر أو بدر الماسة في مكة المكرمة. هصور لكم المسافة ما بين فندق الماسة بدر أو بدر الماسة للحرم الشريف أو للكعبة، عشان في ناس كتير قوي قبل ما بتنزل الفندق بتحب تشوف ريفيو، تعرف عن المكان وتعرف هو بيبقى موجود فين بالظبط أو هياخد وقت قد إيه. فأنا دلوقتي هعمل لكم ريفيو عن المسافة ما بين فندق بدر الماسة أو الماسة بدر للحرم. أنا مش هفصل الفيديو خالص لحد ما نروح هناك عشان تشوفوا الدقايق اللي هياخدها تبقى عارفين المسافة. هي تقريبا كده 500 متر. في برضو هنا محلات في كل حاجة انتوا عايزينها، محلات هدايا. حابة أقول لكم إن الفندق ماسة بدر في شارع إبراهيم خليل. ادي هنا فندق العليان الذهبي، فندق اعمار الخليل زي ما انتم شايفين كده، وجنبه فندق الوحده. هوريكم دلوقتي. انا مش عايزه احذف في الفيديو، بس بصوا مشكله شارع ابراهيم خليل حاجه واحده بس. انا ماشيه معاكم برضو زي ما انا. مشكله شارع ابراهيم خليل ان احنا بيكون الزحمه، يعني الاتوبيسات عشان الفنادق طول ما احنا ماشيين زي ما انتم شايفين كده زحمه ليل نهار، مفيش وقت معين. بس هو شارع واحد بس اللي بتاخدوه لحد الحرم، هو شارع واحد. انا بس عشان الاتوبيسات ماشي في الجنب زي ما انتم شايفين. هنا في كذا صيدليه برضو. فندق الماسة تاني طول ما احنا ماشيين في اتوبيسات زي ما انتم شايفين. شارع ابراهيم الخليل كله فنادق. اللي في وشنا ده فندق الساعة، بس مش ظاهر ليكم عشان احنا بالليل، مش ظاهر ليكم. فندق الساعة يعني بنمشي خطوات كده وبنلاقي فندق الساعة في وشنا. فندق الساعة نزلت ماشيه عشان اوريكم المسافه. انا لسه بوريكم المسافه. ادي ابراج الساعه. انا مش راضيه افصل الفيديو عشان اللي يتفرج يبقى عارف انا مشيت قد ايه في الشارع. بس من هنا كده بتخف بقى الاتوبيسات، لان احنا خلاص داخلين على الحرم، فبتخف الاتوبيسات من الشارع مش زي ما انا كنت لسه جايه قصاد الفنادق كلها. لان هنا يعتبر بقى محلات الهدايا، صيدليات، محلات عصير، مطاعم فقط لا غير. ده اللي هيبقى موجود قدامكم. بصوا محلات مطاعم وحاجات زي كده، مش عارفه باينه لكم ولا لا. دي ابراج الساعه. خلاص قربنا نوصل كده. يعني انا الكوبري اللي قدامكم ده لو شايفينه بعديه على طول مباشرة بندخل على الحرم. ادي مطعم اهو، روست الفروج، وجنبه فندق الضيافة مبارك. هنا بردك فندق نوارة الشمس، كده قريب من الحرم جدا يعني الكلام ده. في فندق برضو طارة الخليل قدام كده، طارة الخليل. استنى هوريكم برضو فندق هنا، ثروات ضيافة الرحمن. يعني برضو في فنادق هنا، بس الاتوبيسات مش زي هناك زحمه قوي، لان اغلبيه الناس بتنزل في الفنادق زي ما انا كنت وريتكم كده في الاول.
كده في المكان ده يبقى انا قربت جدا للحرم. وزي ما قلت لكم دي ابراج الساعه اهي. مجرد ما انتوا بتوصلوا ابراج الساعه خلاص دخلتوا على الحرم. عشان نفصل الفيديو. وفي فندق هنا العليان الحرم برضو، جنبه فندق السلطان اعمار السلطان. ان شاء الله يبقى باين لكم كده قريب من الحرم جدا الفنادق دي. ان شاء الله الصوره تبقى واضحه ليكم وتبقى باينه، مع ان انا في الضلمه عشان العمدان هنا مش منوره، بس هو الشارع يعني منور، في الكاميرا مش باينه قوي. ان شاء الله داخلين على الحرم اهو، يعني انا خلاص وصلت يعتبر، هيبان لكم كل حاجه والانوار هتبقى منوره وتشوفوا. انا كده وصلت حرفيا عند ابراج الساعه. ادي برج الساعه اهو. زي ما قلت لكم الماسة بدر او بدر الماسة في شارع ابراهيم خليل، عشان الناس اللي تحب تعمل ريفيو قبل ما تنزل الفندق تبقى عارفه المسافه قد ايه واسم الفندق ايه وفي شارع ايه، واخدين خلفيه قبل ما تيجوا. انا شخصيا بحب اعمل ريفيوهات على الفنادق اللي انا بنزل فيها، بستفاد وابقى فاهمه انا رايحه فين. كده انا يعتبر وصلت. حرم قدامي اهو مباشره. لو انتوا شايفين الانوار كمان فندق إلاف كندا قدامنا هنا اهو. تمام. ادي الحرم في وشي مباشرة. هنا بقى بيبقوا قاعدين الناس اللي بيبيعوا هدايا، شباشب، سبح، طرح، عبايات، هدايا، شنط، اكسسوارات، برفانات، مصليات، كل حاجة هدايا يعني اللي حابب يشتري بقى منهم. ده في اخر شارع ابراهيم برضو شنط مزخرفة وكل حاجة، شبايات، ادي الاكسسوارات، ادي المصليات. فكرة برضو عشان لو حابين تشتروا. وهنا في برضو صيدلية. هنا اجمل حاجة في شارع ابراهيم الخليل ان طول ما انا ماشية بلاقي صيدليات، يعني لو حد مش جايب علاجات ولا اي حاجة، يعني طبعا العلاجات غالية قوي هنا بس بيبقى موجودة. يعني زي ما قلت لكم كده الحرم اهو في وشي كده، دي تكون المسافة يعني كتير 10 دقايق. انا عشان بصور كمان فماشيه بالراحه فواخده لكم 10 دقايق، انتوا لو ماشيين بسرعه هتاخدوا ايه 8 9 دقايق مثلا. في ماكدونالدز هنا برضو تحت اهو، ماكدونالدز برضو. بس
شاء الله الفيديو يكون فيه افاده للي حابب يجي شارع ابراهيم، تكونوا استفدتوا وعرفتوا المسافه قد ايه، وربنا يكتبها للجميع. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.